remarque très important. قبل ما نبدأ في الليسون عايزين نتكلم عن الجيومتري نفسه. احنا هنخش في حاجة اسمها جوستيفيكاسيون يعني إثبات. أنا في المط ما بجيبش أي حاجة من عندي إلا ما يكون عندي دليل ليها. عشان كده في علامتين دو سيني 3 points 2 points en haut et 1 point en bas. دي اسمها بويسك يعني بما إن أو علشان. طيب في autre 2 points en bas et 1 point en haut دي بنسميها دونك يعني إذن، يعني علشان أنت بتقول كذا أنا هقول كذا. نخش على أول حاجة numéro 1 deux angles adjacents. واحنا خدنا قبل كده يعني ايه adjacent formés par l'intersection de demi-droite et une droite sont voilà une droite et autre une demi-droite. La droite et la demi-droite intersectent en un point A. الاتنين قطعوا بعض في point سماها A. طب تعالى كده نشيل الدمي دروات. قلنا الانجل دي بتبقى كومبيان؟ دي انجل بلا دي 180. لما جيت دمي دروات برضو الدوز انجل دول 180. عشان كده بنقول ان الدوز انجل دول sont supplémentaires يعني الصم بتاعهم ايجال 180 دجري. لو هو اداني انجل اجيب الانجل اللي جنبها اللي هي الانجل سي ا دي، ودي بقى هنجيبها ازاي؟ 180 moins 70 égale 110 puisque علشان ا بي دروات اي العلامه اللي فوق معناها دروات انتر بيقطع الدمي دروات ا دي بيتقابلوا في بوين اسمها ا، والانجل دي انت اديتهاني 70. دونك اذا انا اقدر اجيب الانجل اللي جنبها. كومون؟ اقول له 180 موان 70 تطلع لي الانجل اللي جنبها. ودي اول معلومه لازم نعرفها طول حياتنا في الماتيماتيك وفي الجيومتري. ما يكون عندي خط طالع منه خط كده واعرف انجل اقدر اجيب الانجل اللي جنبها على طول. ازاي؟ 180 والانجل اللي عندي. نبص autre exercice. La mesure de l'angle EAC il y a 180 moins ouvre parenthèse 40 plus 90 égale 50 degrés. Numéro 2. Si deux angles adjacents sont supplémentaires alors طب نستفيد ايه لما يكونوا الدوز انجل دول سوبلمنتير؟ يعني الانجل دي بنسميها انجل بلا. يعني نستفيد ايه؟ نستفيد ان ا بي الدمي دروات ا بي والدمي دروات ا سي فورم اون دروات او سون تالينيي، يعني دول على خط واحد. les deux demi droites sont alignées ou forment une droite. دي نستعملها امتى؟ لما يجي يقول لي démontre que ان ا بي و ا سي sont alignés او forment une droite puisque علشان الميزور انجل بي ا دي اي الانجل دي ا سي الاتنين دول بلس بعض ايجال 180. نستفيد ايه؟ ان الدمي دروات ا بي اي الدمي دروات ا سي sont alignés. les angles opposés par le sommet. نتعرف على حاجة تانية ايه هما الدوز انجل opposés par le sommet. او عندي دو دروات سيكونت يعني بيقطعوا بعض بيعملوا زي حرف الاكس. طيب الانجل ا ام دي اللي فوق دي والانجل اللي تحتيها اللي تحت دي اللي هي سي ام بي، الدوز انجل دول بنسميهم opposés par le sommet. والدوز انجل التانيين دول اللي على دروات وجوش برضو الاثنين دول بنسميهم opposés par le sommet. طيب بيقول لي سي دو دروات 150 لو عندي دو دروات 150 يعني قطعوا بعض. alors les angles opposés par le sommet بيبقى مالهم en même mesure. يعني الميزور انجل ا ام دي égal الميزور انجل سي ام بي et الميزور انجل دي ام بي égal الميزور انجل ا ام سي. بس بنقول معاهم opposés par le sommet.
يعني يكون عندي دو دروات سيكونت هستفيد حاجة مهمة ان الدو زونجل اوبوزي بار لو سومي هي اللي عندها القلب دي والقلب دي، الاتنين دول لازم يبقوا ايجال بعض. لو قلت لك دي 50 تبقى اللي تحت دي كمان 50 اوبوزي بار لو سومي، والانجل اللي عليها روند دي ايجال انجل اللي عليها روند دي، بنسميهم برضو اوبوزي بار لو سومي. ناخد كده اكزامبل. لما يكون عندي دو دروات سيكونت زي الفيجور اللي قدامنا، لو اعرف انجل واحده on peut trouver les trois autres angles. تعال نجيب اسهل انجل نجيبها مين؟ لو الانجل AMC دي ايجال 50 تري بيان، نقدر نجيبها الانجل اللي قصادها في وشها الناحيه الثانيه اللي هي BMD هي كمان تبقى ايه؟ 50. فهنقول له كده علشان الانجل دي 50 دونك الميزور انجل AMC ايجال الميزور انجل DMB ايجال 50، ونجري على الفيجور نحط هنا 50. طيب احنا عايزين نجيب الانجل اللي جنبها 180 موان 50 تطلع لي الانجل دي، والميزور انجل AMD اللي اون هو ايجال الميزور انجل CMB اون با، الانجل اللي فوق دي ايجال اللي تحت. هنجيبها ازاي؟ قلنا 180 موان 50 تبقى 130، واجري على الفيجور احط هنا 130 واحط الناحية التانية 130. يبقى معنى كده لو عندي دو دروات سيكونت واعرف ان انجل on peut trouver les trois autres. La somme des mesures des angles formées autour d'un point est égale، اتفقنا اي بوان الانجل اللي حواليها كله لازم يبقوا كام؟ 360 دجري. يعني معنى كده ان الميزور بتاع الانجل BAD بلس الانجل DAC اللي جنبها بلس الانجل CAE بلس الانجل EAB، كل دول بلس بعض لازم يبقوا جالكم بيها 360 دجري. طب ناخد اكزامبل دون لا فيجور سيكونت. ادي عندنا فيجور يدينا ميزور انجل CAE ايجال 130. طيب مين شاطر بقى يقول لي فين الانجل CAE علشان نحط عندها 130؟ تعال نشوفها. CAE ادي CAE، انا همشي معاها CAE، يبقى انا ماشي على الخطين اللي هم اللي بالفار اللي بالاخضر دول، يبقى الانجل اللي بينهم هي دي، يبقى الانجل دي هي اللي ب 130. طيب يقول لنا ايه كمان؟ الميزور انجل CAD ايجال 100. تعال نحط عندها 100. يا ترى فين الانجل CAD؟ انهي واحده؟ نقراها CAD، وقع بين الخطين دول اللي هم الفير والجون ايجال 100. طيب في عندنا كمان الميزور انجل DAB نكتب عندها 70. بيقول لي تروف الميزور انجل BAE. احنا عارفين ان اي بوان السوم دي زونجل اوتور سو بوان ايجال كومبيان 360، يبقى 360 موان اوفر بارونتيز 130 بلس 100 بلس 70 تطلع 60 دجري. Autre exemple dans la figure 50 trouve الميزور انجل CAE، الانجل اللي بين الدو دمي دروات الفير. هنقول له 360 موان السوم بتاع كل الانجل 110 بلس 30 بلس 90 ايجال 130 degrés. Exercice. Qui peut trouver la mesure de l'angle BAD? مين يقول لي الانجل BAD دي combien? Très bien, ça c'est une droite, CB une droite، وجي هنا AD demi droite، يبقى الدوز انجل دول لازم يكونوا 180. طب الانجل دي 120، يبقى نجيب اللي جنبها ازاي؟ هنقول له الانجل BAD ايجال 180 موان 120 ايجال 60 degrés. نمرو 2 تروف الميزور انجل DAE. السي بي ده عبارة عن ايه؟ دروات، ولو طلع منه دومي دروات او دو دومي دروات بيبقى كلهم 180. يبقى ممكن نجيب الانجل DAE هنقول له 180 موان السوم بتاع الدو زونجل دول 40 بلس 50 تطلع ايجال 90 دجري. يعني نمرو 3 هنا مش مديني ولا انجل، بس عامل لي هنا اكس واكس واكس واكس. يعني ايه العلامات اللي بيحطها دي؟ مادام نفس العلامه دي معناها دي كلهم قد بعض. يبقى انا عندي 4 انجل
الكاتر اونجل كلهم المفروض يبقوا 180 وكلهم قد بعض. يبقى عندنا الميزور اونجل بي ا دي ايجال الميزور اونجل دي ا او ايجال الميزور اونجل او ا اف ايجال الميزور اونجل اف ا سي. 180 divisé par 4 تطلع ايجال 45 دوجري. يعني بص الاكزرسيس نمرو 4 هنقرا الاكزرسيس كويس مو بار مو كلمه كلمه، ولو في حاجه درسناها لازم نرد عليها ما نسكتش. طيب on va commencer. Il a dit quoi? La droite AB inter la droite CD égale M. مش احنا خدنا لما يكون عندي دو droite 50 alors les angles opposés par le sommet ont même mesure. طب تعالى نشوف هنحل ازاي. نقول له puisque vous dites ان الدروات A B انتر الدروات C D ايجال M هو اللي قالها. طيب تعالى على الفيجور. ادي الدو دروات A B اللي هو اللي بالجون والاوتر دروات C D برضه بالجون، يعني كأن الدروات اللي بالفير M E ده مش موجود، هنشيله دلوقتي كده كأنه مش موجود. طب طول دو دروات سيكونت نستفيد ايه؟ دونك ان الميزور اونجل ا ام دي ايجال الميزور اونجل سي ام بي ايجال كومبيان ايجال 116 دوجري، واجري على الفيجور حط الاونجل اللي 116. طب نستفيد حاجه تانية؟ احنا قلنا لما يكون عندي دو دروات سيكونت واعرف ان اونجل اون بو تروفي لو تروا زوتر. طب احنا جبنا واحده عايزين اللي جنبها دي الميزور اونجل ا ام سي. طب الاونجل دي ايجال مين؟ ايجال الميزور اونجل بي ام دي. طب ازاي بنجيب الاونجل اللي جنبها دي؟ قلنا 180 موان 116 تطلع 64، يبقى الاونجل دي 64 والتانية دي كمان 64، واجري على الفيجور حط هنا 64 وهنا 64. puisque vous dites ان ام او اي لا بيسكتريس دو لونجل ا ام سي، استفيد من البيسكتريس الاونجل اهو حطينا عندها اكس هنا واكس هنا، الدو اونجل دول امام ميزور. يبقى الميزور اونجل ا ام او ايجال الميزور اونجل سي ام او ايجال 64 ديفيزي بار 2 تطلع 32 ودي كمان 32، واجري على الفيجور حط هنا 32 وهنا 32. الاكزرسيس ده تري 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 امبورطون وهنلاقيه في امتحانات الشهور وامتحان اخر السنه، مشهور جدا.